سلام سلام كورة خاتاتلتي كمي ويلكم سلام ديهم أنا سلام يا أملاك المسجن كمن يختم نحنا ديهم أنا علهم تمسجن من هني علم النابت بقدم ما للأخو مسرت يا ببزحي حواتي تجروا لي قروا للو مسنا قدم سوايك تعرقي ببزحي تعرق المليونيرنا بقى قدم زختي قرتات حاتتكي كي تعرق قال البليونيري ولو كومنت أتحريا كل سبق الحق سكان نجر ناس فقري ناس حدار ناس بي قرتا مقبال دس لبلو تغاطاتا لإننا يا نات ملسي كمل سالكم ناتا تعرق نخنا نملسي كمل سالكم يمت يا كتعرق دي ولا سكمية يا بحدا كنرينا مالتينا لك عيو زي قاقة سوي اللي جين حدا سوت قاقوي لها كيم كتحزلو يكتب بعس تقوي هوني مالت تلمت قال إلاس بتعمل القادة انتنيو قادة عين سور أرى عين سور يتصدق نيرو تمني خزي ولدو حدار لولي طيقا كعا ترح للتقمي يوم ريخنا أني خن بلي منم خدان علن جيران خدان كبر قوانين ستيت لي ولو خدان لي خدان ونا علن خدين مرعيان لوا لم تعيزي سويلن بقى ترح لنفسن دليون ترح للتقم الدليو كم زي أسرح سوالس ترح للتقم الدليس خدان نا علن خدان جيران مرعيان يو أنا فلتينا ويتيوب زي جن متعيو بقى طرح تناتا تقمي الدوليو تللني بقى لأخي شلي مخبيرة سب بشلمات يكون خايت مزنا بخدان يكون خايت مزنا جين ندي يناين عقات همزلو مزم حد سويلهم بناء على خدان غيرهم لوست ونس ندي يناي هملن قوال لتاسويتس كبرتنا قوالن ستلي ولهم بمخاني خطرين كاولا لعابي فقري إمبي خداني ورق منهم يخوني سبعي تخبيركا ستيلو سرح تسرحو بتلي بزخزي وانا بتقراي مالتيو اللي سرح وانا مستيو لمستا قاولا اندحرنا على خدان غير ختم مرعى اندحر قلت سلستا ولد بلعلها اليوم هو تعيزي بين خاصين خاي حشي سكي كومنت صحفه لي همزه انا بقدمه بتعمي مخري انا كومنت بزح يلمهر بتعمي يدس للن كاوس كاي اللي بما جوغان بالوا ينيلا نات بزح كومنت من باب بيزي لني حقست خويني لنو الناسي بخالي الولد واو بيانس ولا سلستن ولم سلستن هالو قاوقعا بنا على خدان نمر جيران دحرت مرعيا قاوقعا بارتفشال ورقن دحرت مرعيا حسو ازي خندينا حسرت انتنها من اللوس لبعخا نفس خاص يوقسكا إنّا أنا بخوم وصل لي دلوقتي كاب خز عامت من الثانية مالتي إنّا مستنا عارم سايسكي كنت عارقنا تعرقي كافتنا تكون بزح نجار تمهيراني أخواتي لما تاي تعارقنا بحدا خوينا زمن ولدم دمويا نتودي أخواتك خونو حفتت خونو حاوك خونو بتعجستن بتصالتن بحدا خوينا نتصبه تناتكم مخرجين إجزاء أملاك يخبر لي أنت نام تعرقين بحدا خوينا يا صمنا أتيو بحدا خوينا نري يلخون كورات حواتي سناناتكم مخري أن كوراتي يا نايل ما أنت ديز مثل كانوا حكم بتشاجين لولادي حدار جبري من التلاقيت ملسنا يا أنا كافتن حد جوجان يلمهرن بي كافتن حد تافتي لين تمرعي أنتني سنولي دن قلا بزح يدنغني دمتايسي بنا على خدان تمرعيها كاولا ولدك زاهر تبارك لك عين بي بعلها سلا تمرعها ولد سلا دلخا منامن يخوني زاهر تباركو بيتشانا بيتشا حدا بك زاهر باركتو كتلو ولد زاهر باركتو كتلو يمبي سلا الشوكول خا يخوني بزي تأمنني كن حواتي سلا الشوكول خا يخوني انا خليت حواتينا عليني واوزي تفلت اني خن دك شفت على خن حنت تفلت اي خن عد اتيا الصراحه صنيحه حمشت عمت تمرعيال تبارك التقدسه نبيت كريستيان سه من مستل بهال زي ستيس ولتبارك عقمال خون عبي زبله لاتيت بناتن يلري بتن جوغان لبامات مالتيو
እና ስለዚህ እስኪ ትዕግስት ስለዝገበርኩስ ዝኸፍአኒ መስሊ እንተስ ምስትና ዓለና ቀደም ሰብኣየ በዓል ሓዳር ኢልወለደሊ ናብ መጀመርያ እንተስ ክዕራቕዮ እንተስ ካብኡ ዝበለፀ ድማ ህመን ክኾን እዩ እንተስ ምስ ኮን እየ ሓቢርና ክንርኢና እና ኩሉ ነገር ስለቸኮልካ ስለተሌልካ ትመርዓካ ተሌልካ በቃ ኣነ እንደ በጣም የልነቀን እሞ ብናይ ባዕልካ ክዳን ኣነ ብጣዕሚ ካኻ ዝልሕሰበንስ ብናይ ባዕልካ ክዳን ተመሪዕካ ብኣርቲፊሻል ወርቂ ተመሪዕካ ስያ ምክባር ክህሊ ኢለ ሓዳር ብዙሕ ይኣምነልይ በቃ ግዴታ ዝተሰሓበ እዩ ዝመስል ግዴታ እንድሕር ብናይ ባዕልካ ብኣርቲፊሻል ወርቂ ብናይ ባዕልካ ክዳን ኮይኑ እኮ ተገዲዱ እዩ ኒአ ትስብኣይ እና ያው ብጣዕሚ ለስሓቀኒ ብጣዕሚ የልነቀን እንትንሃሙ ዝገብራ ሰብ ሓዳር ግበር ስለዝበለካ ኣይትገብሪ ሰብ ውለድ ስለዝበለካ ኣይትወሊ በቃ ቀሲንካ ኣስተውዒልካ ባዕልካ ነፍስካ ሞቸችካ ረጒድካ ተሰማሚዕካ ፀኒሕካ እዩ ስለዚ ኣሕዋተይ ማዓረ ለኩሉ ነገር ኣይንሸኩል ለኩሉ ነገር በቃ ኩሉ ነገር ሸኩልና ዝገበርናዮ ኣይጥዕምናይ ንጥንቀቅ ኩሉ ብእግዚኣብሔር ፍቃድ ስለዝኾነ ኣዳኣቲኽን ኣስተውዒልክን ካብ ከምዚ በሊዕኒ ከምዚ የጋጥምኒ ሕማቅ ነገር ጋጥምኒ ትብል ካብ ሸኩልካ ጌርካ ትምይዝካ ለበጣሳ ምስኣተኽን ምስተውዓል በቃ ኩሉ ኩነታት መንገዲ ኣነ ማርያም ዓመት እዚ ብዙሕ ነገር ተማሂረ ብዙሕ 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 ካብ እየ ልመሃር ካብ ሞባይለይ ኣነ ሰብ ብዙሕ የድልየኒ ቢዘወይ ካብ ሞባይለይ ክብል ተለኹ ኣብ ሞባይለይ ብዙሕ ትምህርቲ ብዙሕ ካባይ ተምሃራ ሃምዚ ረኺበ ልብላ ስለርኢ ዋይ በቃ ገርም ኢለኒ ብዙሕ ትምህርቲ እየ ልመሃር ካብ ሰብ ይመሃር እየ ካብ ሞባይለይ ይመሃር እየ እዚ ኸ ሰዓት ደግሞ ብዙሕ ሰብ ኣየድልየካ ተጠንቅቓ ነፍስክን ከይትጎዳእ ብእውነት ናብ ሰብ ምሕዋስ የድልየክን ቀጢልክን ናብ ስራሕክን ናብ ዕላማክን ብዙሕ ሰብ ተእቲኽን ተሓዊስክን ዕላማክን ይስሓት እዩ ካብቲ ስራሕክን ትዳሓር ኣይክን ልክዕ ምስቲ ድሑረ ተሓሳስባ ኢካ ትኸድ ምናምንና ተጠንቅቓ ኩሉ ነገር ሸኩልካ ይኾኒ ናተይ ደሞ ያ ምስ እግዚኣብሔር ፍቃድ ኩሉ ነገር ብሓደ ኮይና ቀስ ለበልና ክንሪኦ ኢና እግዚኣብሔር ኣምላኽ ይተሓወስ ብቻ ግን ኣነ ንወልክዎ ስለኮነ እግዚኣብሔር ልበሎ ኢልኮን ከምዚ ናብኩም ነርካ ከይትለካ ምሳኹም ኩሉ ነገር እስኪ ከምዚ ትኾነስ ልምባለል ኢና ሶሻል ሚድያ ዝወፅኦም በ ቅድሚ ዘኽቲ ናይ ውሽጠይ ህይወት ናይ ውሽጠይ ናይ ሓዳር ድዩ ናይ ስራሕ ድዩ ብዙሕ ኣውፅአ ይፈልጥ በቃ ላዕሉ ላዕሉ ናይ ቀልዲ ምናምን በ ካብ ከዝጌ ናይ ውሽጡ ኩሉ ነገር ናይ ህይወተይ ኣካይዳ ምሳኸን ወይ ምሳኹም ንዓለልኩ ወይ ናትመኸርኩ ከድየና ኮራተይ ናይ ማንቲ ደዚ ይመስል ኩልኩም ደሞ ያው ላይክ ግበርለይዞም ኣሕዋተይ ትገብሩለይ ምትባዕ ካብ ልቢ እየ ዘመስግን ይቐኒየለይ ባይ